يا دي امي تفضل تعملي المكنه كده. ايوه وبعدين بقى طب دور كده. دور كده كده في نرك بالراحه يا ابني ما تزودش كده. ادي مش عارف فرق. وبعدين بقى يعني اسحبها لحد ما تودع عند ابوك بقى، مع ان ابوك هيجي. ابوك هيزعل معايا دلوقتي اهو. ابوك هيخرب الدنيا معانا عشان عوان عليا. امشي بقى. يا طه اشرب هاي. انت جاي صاحب المكنه. هعمل لازم مش عارف اسوق يا باي، مش عارف اسوق. هعمل ايه؟ مش عارف تسوق؟ ايوه ليه سنه عاوز اتعلم على السوق مش عارف اسوق. يا طه صاحب المكنه اللي لحد هنا يا طه. ايه هعمل ايه يا ايه؟ هعمل ايه عشان بس قول لي اعمل ايه؟ تعملهاش؟ ايوه اركب يا طه. انا مش عارف افرق. طب اركب كده وريني. مش عارف تركب كده. مش عارف سوق، مش عارف افرق اهو. لا اركب عشان تتعلم كده. مش عارف على اركب. المكنه. مش عارف تطول المكنه ايه؟ مش عارف اطول. مش عارف يا باي. مش عارف تطول ايه؟ ايوه ايوه اهو شوف اهو. هركب مش عارف افرق. مش عارف تسوق المكنه يا انا مش طه. عارف اسوق يا باي. اعمل ايه عشان ايه؟ اركب ادي يا امير يا اركب. مش عارف تركب زي اخوك كده. واخوه الصغير يركب وانا مش عارف اسوق المكنه ايه. دور ادي يا امير يا دومشي يا دور ادي يا امير. المكنه مش عارف تدور المكنه ايه؟ يا خلاص البنزين باي. اسحب بقى لحد الغايه. يلا اسحب. اسحب يلا اسحب. امال ايه؟ اسحب لحد الغايه. اسحب يلا. اسحب اسحب. انت طب مش عارف تزوق الواد من المكنه ايه؟ اهو